السلام، جيت نشارك معكم هاد الخلطة اللي غادي ندير. بحكم ان كلشي مريض وكلشي ضاربو البرد وهاد الريح جا واعر. الله يحد الباس، الله ينجينا وينجيكم، والله يشافينا ويشافيكم يا ربي، ويحد الباس علينا كاملين. هاد الخلطة كنديرها للكحبة، كترطب الصدر وكتحيد الكحبة، كتنقصها شوية. خديت واحد الحامضة، درت واحد العصير ديال الحامضة، وغادي ناخد هاد السكينجبير الطري، غادي نغسلو، غادي نقيه، نحيد ليه شويه هذيك القشره ديالته، وغادي نحكو مع هاد العصير ديال الحامضه. اللي بغى يدير كونتيتي كتير يقدر يدير 2 حامضات ولا يدير 3، ويزيد زيد سكينجبير. انا درت غير طريف صغيور. ملي حكيت سكينجبير خلطته مع داك الحامض اللي عصرت، وغادي ناخد هاد العسل. انا عندي هاد العسل ديال الشهد، الا عندكم العسل الحر يستحسن يكون مزيان. ما ديروش العسل ديال السكر، ما نزيدوش مرض على مرض. يكون شي عسل يكون شويه عسل الزمزامي، ولا يكون العسل ديال الزعتر، ولا شي عسل يكون مزيان. المهم انا خديت هذا ديال الشهد هو اللي كان عندي، وغادي نديرو في هاد القريعه ونخليه نبقاو ناكلو